القصة ديالي بدات ملي ضربتني اللعنة ديال البوليس والجدارميه والمخزن، ملي كنت واحد الشابة طموحه متوسطه الجمال، متوسطه كل شيء، متوسطه السعد والمسنون، ساكنة في واحد شبه مدينة، شبه village، شبه قرية، شبه ولاية. عندنا واحد الشارع هو اللي معروف عندنا في هذيك الشبه مدينة ولا هذاك ال village. هذاك الشارع هو زعما ال centre-ville ديالنا، هذاك هو اكدال عندنا، فيه شي ضويوات وديك النجمة الحمراء والنجمه الخضراء بالضو وداك الشيء مزوق شي شوية والطروطوارات مزوقين فقط. هذيك هي البلاصة المتنفس اللي كتلقى فيها من هب ودب ديال الناس، خصوصا في الصيف بحال هاد الايام. ما عندنا لا جردة لا piscine لا المساحات الخضراء لا شي غابه دايرة على المدينة لا والو، فين تحطي مسعوده البرودة في هاد الصهد. كاين غير هذاك الشارع اللي بلا ما نقول سميتو باش ما يتقلقوش علينا الناس ديال هذيك المدينة، فيه شي كراسة عموميين مصايبين بالسيمه، وفي هاد الصهد الا حطيتي بيضة تقلى مستحيل تجلسي فيهم. الا جلستي بحال الا جلستي على المقله الوجديه غتخلي نص جلابتك وتنوضي. ايوا صافي. وكاينين جوج rond-point ات كينضادر، واحدة من الاخر ديال هاد الشارع من جهة اليسار وواحدة من الاخر ديالو من جهة اليمين. ديك ال rond-point اللي جاية في الاخر في اليمين قريبه شوية لدارنا، حنا زعما ساكنين في البلاصة اللي قريبه شوية لهداك الشارع، في البلاصة ديال الاغنياء، واخا حنا ماشي اغنياء. انا بحال ديك صاحبتك اللي كتقرا معاك ومكحطه اكثر منك مسكينه وكنيتها البناني، بحال واحد صاحبتي مسكينه الله يذكرها بخير سميتها خديجة البقالي الحياني. الا سمعتي الكنية تقولي باها عنده النص في الدار البيضاء والربع في فاس والثلثين في الرباط وتماره ودوار الحاجة، وهي مسكينه اكثر مني باها ما عنده حتى بشكليط. ايوا ساكنة تمايا، وكنت كنمشي وكنجي للقرايه، وكان هذاك ال rond-point كندوز عليه دايما. بعض المرات كيكونوا تما جدارميه كيديروا ال barrage، ما عمرني شفت تما شي واحد عجبني، هما اصلا كانوا كيتبدلوا دايما، اللي شتيه تلقاه moustacho واخا تلوحي به الضالة، حتى واحد ما عمرو عجبني فيهم. اصلا انا كنت صغيرة وما كانش عندي ديك القضية ديال نشوف شي واحد ويعجبني. ايوا دازت الايام والشهور والسنوات وكبرت حتى انايا، شديت الباك ونجحت ومشيت نقرا في واحد المدرسة في الدار البيضاء، وما ادراك ما الدار البيضاء. مشيت انا من ال village ديالنا للدار البيضاء غير باش نقرا ونسكن مع الدريات ونبدا حتى انا ديك الحياة الصعيبه ديال القراية مورا الباك. كلشي ولا كيحترمني في الدرب بحال الا مشيت للسويد. واش عرفتي شنو هي الدار البيضاء؟ ماشي اي واحد كيقد عليها ويمشي يسكن فيها. صافي وقت ما جيت ويجوا عندنا الجيران ويطلوا عليا ويجيو البنات صحاباتي، كي دايرة لاباس عليك، هاي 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 وليتي بيضاويه، كي دايرة مع الغربة، واش ولفتي الغربة؟ كانت بالنسبة لينا حنا كازا هي الغربة. وانا كنبقى نعاود ليهم واش عرفتوا الدار البيضاء قداش، وكيمشي بك الطاكسي نهار وما كتكمليهاش، واش فراسكم بلي فيها الطوبيس رقم 100 وفايته 100 طوبيس عباد الله، واش فراسكم بلي فيها الترام وفيها الترامواي وفيها الكراول والطاكسيات وجميع وسائل النقل، واش فراسكم بلي الدار البيضاء فيها 3 ديال المحطات ديال ال train ولا ما فراسكمش؟ وانا كندير 2 طوبيسات باش نمشي la fac، وانا كنقرا في واحد الشعبة و la fac كنلقى فيها جميع الجنسيات اللي في المغرب كاينين تما، والدار البيضاء دايرة بحال الكره الارضية ديال المغرب وكذا وكذا وكذا. المهم كنت كنعاود ليهم المغامرات ديالي وكيفاش دايرة كازا، وهما كلشي كان حل فمو عينيه وحل ودنيه وحلين كاع التقابي وكيشوفوا فيا بواحد الانبهار. صافي هي هذيك كما قلت لكم، كبرت وليت كنقرا في المستوى الجامعي زعما ودرت عقلي، وكنجي ملي ما كتكونش القراية ولا العطلة كنجي لدارنا المتواضعة وكنجلس فيها، ما كنخرج ما كندرج، حيت اصلا ما كاينش فين تخرجي من غير هذاك الشارع تجلسي فيه. واحد النهار خرجت وهو يبان ليا واحد الجدارمي، هما كانوا شي 3 ولا 4 ولا ما عرفت انا شحال كانوا واقفين تما في هذاك ال rond-point ودايرين ال barrage. بان ليا معاهم واحد شاب في مقتبل العمر، طويل وعريض والكتاف كتاف والوقفه وقفه، ولابس ديك اللبسه ديال الجدارميه ال gris كيقلب السكر. Gris مايل الزرق، وداكشي زوين ومهيب وعاطي العين تبارك الله، وداير ديك التحزيمه بالبياض، وتشوفيه وتقولي هنا نبات ما شاء الله. وجهه ما فيه لا زغبه لا والو، كي بحال البيضة، لا moustache لا لحية لا حجبان لا رموش، غير شوفيه وشوفي الموتشو. ولكن عطاه الله ديك الهيبة ديال الدرك الملكي المغربي، وقوليها وعمري بها فمك. ايوا صافي عجبني هذاك السيد وطرا ليا بحال ضربتيني بالضو، ولكن صافي تجاهلت داك الاحساس ديالي وقلت ماش غنقضي ليه كاع، ها هو كاع عجبني وبغيتو حبوه عظامي، ايوا واش غنقضي ليه كاع؟ فين غادي نوصلو انايا؟ انا غير واحد الهبيله كتقرا مسكينه في la fac في الدار البيضاء وساكنه في دوار العجاج، وهو gendarme خدام هنايا، علم الله واش مجوج واش مطلق واش والد واش مد يديه الحنة واش الله اعلم. الجاب الجاب. وكملت هذيك الضربة اللي ضربني الضو في قلبي الجوفي وانا نسكت ومشيت. صافي وليت كل ساعة نقول لهم المالين الدار واش خصتكم شي حاجة من الحانوت، ما حدي في الدار انا والعطله، كل ساعة نمشي نتسخر، كل ساعة نمشي نتسخر، شي 4 ولا 5 د المرات كنمشي نتسخر وندوز من هذاك ال rond-point ونقطع الطريق ونمشي نشري الحليب ونرجع ونمشي نقري درهم ديال السنيده ونجي ونمشي نشري الزيتون ونجي وهكذا. واحد النهار جات عندنا اختي ولادها بجوج، الناس والدين الدراري الصغار واختي والد الضاحكون، كيمشيو ويجريو في جميع الاتجاهات وينقزوا لهنا ويطيروا لهنا ويتعلقوا في التريه. عمركم سمعتوا شي دري صغير كيتعلق في التريه؟ ولد اختي، انا نحلف وانتم قولوا الله اعلم. صافي ملي كيصدعوهم في الدار كنقول لها اختي راه هذوك الدراري نمشي نديهم نشري لهم la glace ولا المصاصه ولا شي حاجة غير باش نخرجهم شوية من الدار. كتولي الدار بحال الا فيها الزلزال. شديت واحد في هاد اليد وواحد في هاد اليد وخرجت ومشيت وقطعت ال chantier وديتهم للحانوت، شريت لهم la glace الواحد وجيت باش نعاود نقطع ال chantier باش نرجع. واقفة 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 واقفة، وكانت الزمان العشية، والعشيه جميع سكان هذاك ال village كيتكبوا في هذاك الشارع اللي قلت لكم، هذاك الشارع الغريب ما يمكنش دوزي منه بالناس. انا لو كان كنت بوحدي كنقطع عادي، كندير بلاصتي ونقطع ال chantier، ولكن معايا هذوك جوج جنون ما يمكنش نقطع. شي واحد غطيرو شي طوموبيل ولا هو يطير شي طوموبيل. واقفة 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 حتى ولا الكلب حسن مني، حتى تقولي لي ولا الكلبة ونقول لك نعم في هذيك العشية. وهو يجي هذاك gendarme وقال لي بغيتي تقطعي؟ قلت ليه وضحكت بلا هواية. وبقى ولاد اختي البوليس والبوليس والبوليس، ويمسوه من هنا ويمسوه من لهيه وضربيه والبوليسي والبوليسي، شوهوني معاه. ويقول لهم انا ماشي البوليسي، انا الدرك الملكي. يا ريتو ما قالهاش. سي اسنان متراصه بحال الجوهر، واحد الضحكة زوينة وواحد الجمال رباني وواحد الجاذبية طاغية. واخا هو ما عندنا ال moustache، ما داير اللحية ما داير ال moustache لا حتى حاجة، مكرط وجهو كامل حتى الحجبان هي شوية كوك الرموش شوية كوك الزغب في الوجه، ولكن جذاب. صافي هو يدير ديك هكا وحبس ليا الطوموبيلات بيديه وانا ندوز انا ودوك ولاد اختي. وانا نقول تبارك الله على المخزن، تبارك الله على الهيمنة وعلى الرجولة. واحد لمسه يد باش حبست دوك الطوموبيلات كاملين ودزت انايا. حسيت براسي كي بحال الملكة دايزه في الموكب. ما بقيت مازال سمعت داك الضجيج ديال ال chantier ولا داك الكلاكسون ديال الطوموبيلات ولا الغوات ديال ولاد اختي ولا الناس ولا مول القليه اللي كاين في الشارع ولا مول حمص كمون ولا مول la glace ولا والو. ما كنسمع حتى شي حاجة، بل وليت كنشوف الواقع بالعرض البطيء وانا كنتمشى في داك ال chantier في ممر راجلين. كيبان لي بحال شي زربيه حمراء غادية فيه ديك الامبراطوره ودايره داك السلهام موراها ديال الريش الاحمر، وكتمشى قرب قرقلاب قرب قرقلاب قرب قرقلاب، والتاج ديال الذهب فوق راسي فيه نص كيلو ديال الذهب. وكنسمع من بيت الاحرار مشرقة وانا غادية. ولد اختي طاح ليه la glace وبدا كيغوت كيغوت بالجهد، وهو يفيقني من هذاك الحلم الجميل وانا نغوت عليه ومرمت. في داك الربيع اللي كاين حدا داك الشارع، وهزيت داك la glace، قلت ليه هاك، وحكيتو ليه على وجهه، وتخلطوا الدموع مع الخنونه مع la glace مع الدفال، وكيغوت كيغوت كيغوت، وطلق لي يديا وهرب وهز الحجار وكيضربني بيهم. الله يدير لك، الله يفعل لك، هاكي هاكي فعلي تركي، وكيعطيني الصبع. ولاد اختي ما مربيين غير الهمج، وطلقتيه صافي. شديت في الاخر ديتو للدار، وهو الاخر تابعني بالغوات والحجار حتى دخلنا للدار. قالت لي اختي اش هذا ما هذاش داروا لك تاني؟ قلت لها شوفي ولدك هاش دار هاش ما دارش. ناضت اختي هزت واحد الصنداله بتسلخهم، وهي تجي امي قالت ليها والله وتمسيهم يا حتى نخرج ما تعرفوني فين مشيت. صافي وجلست اختي الارض، وناضوا دوك الدراري كراي قرقلاي كراي قرقلاي كراي قرقلاي في ديك الدار. الدراري الصغار كيلعبوا في الارض وهما كيلعبوا في السقف كيرتيله. انا داكشي ما همنيش وما عصبنيش وما حضرتش معهم كاع، لانني مازال عايشه داك الحلم اللي عشتو قبل قليل. مازال هزني الضبابه وكيبان لي الصوت ديال داك البوليسي والصورة ديالته في دماغي، وهو كيقول لي واش باقا تقطعي مع دوك الوليدات؟ قلت ليه هي. قال لي بلاتي، وهو يحبس دوك الطوموبيلات ودزت. اما بغاش يتنسى ليا هاد الشيء. امي واختي كيشوفوا فيا وكيقولوا لي مالكي ساهيه؟ كنقول لهم ما بيا والو، غير الامتحانات والضغط كنفكر فيه وصافي. قالت لي خالتي تصدمت فيك، ما عمرني عرفتك مهتمة بالقرايه والامتحانات حتى لهاد الدرجة. العام الاول ديال la fac 3 سنين وانتي جالسة فيه، ابقى لك شوية وتاخدي la licence غير بالاقدميه، غيعطيوها لك غير حيت حشموا باش تمشي في حالك، وتقولي لي دابا ساهيه حيت كتفكري في الامتحانات. صافي هي هذيك الجامع يشدني انا مازال من تسخار، كل ساعة ندوز نشوف فيه ونبتسم. بعض المرات قليلا نادرا كيبتسم ليا، ولكن اغلب الاحيان ما كيبتسمش ليا، واخا كيشوفني ما كيردش عليا الابتسامة، ما كيرد عليا الشوفه ما والو. وانا كي الكلبة مدلوله مازال غير كندوز ونبتسم ندوز ونبتسم ندوز ونبتسم ونقول ما ابتسمتش. كنقول يا ربي يوصل داك النهار اللي غيلوح ليا فيه النمرة، ولا نلوح ليه فيه النمرة، ولا يجي ويشدني يقول لي اجي لهنا، لا لا اجي الانسة انت موقوفة معاك الدرك الملكي. نقول ليه علاش اخويا؟ يقول لي حيت سرقتي لي قلبي. الله يا ربي تحقق هذا الحلم وندعي ونقول ما دعيتش. كون غير كانت حدانا شي جرده ولا شي فيرما ديال الليمون تكون مشدودة بالحيط وليها القفل، ونجي انا وشي صاحبتي ونطلع مع داك الحيط نقلع الليمون ونطلع ونحصل، ويجي جدارمي يشدني ويهزني ويحطني في الارض. وطراني القصة ديال السعديه ديال البرتقال المرة، ولكن هيهات كاع هذا زهر عندي. ما كرهتش كون طرات لي هذيك القصة، ولكن تكمل بطريقة اخرى، ماشي بحال هذاك الشيء اللي طرا مسكينه للسعديه. اليومنا هذا مازال هزي الكآبة ديالتها، 40 مليون مغربي مازال فيه هذاك الجرح. كنت انا اللي غادي نداوي الجرح ديال المغاربة ونبارطاجي قصتي ونقول للناس هاشطرا هاشطرا. ايوا ولكن حنا فينا هي الفيرما ديال الليمون ولا الجرده ولا الخضوريه في هاد القنت فاش ساكنين، غير القحط هنايا والعجاج والديور ديال السيما. يا ربي السلامة ما تشوفي الخضوريه بحال راكي في القاهرة. ايوا بقيت جالسة تما واحد الشهر، وصلات القراية وخاصني نمشي نرجع للدار بيضاء، وانا ما فيا هواس، راسي خاوي من القراية، الحب عماني وما خلاني مازال نفكر بالمنطق. دازت الايام ووصل شهر 9، سالا الصيف، رجعوا الناس للقرايه، رجعوا الناس من العطلة، كل واحد فين داتو الوقت وداتو الايام. داك الشارع اللي كان كيعمر في مدينتنا ولا في فيلاجنا خوا، ما بقاش كما كان كيكون، ولا خاوي على عروشه. صافي دوك جدارميه بلاصتهم هي، ولكن الدنيا تنفست شوية. وليت كندوز وكنشوف فيه ونبتسم، وندوز ونشوف فيه ونبتسم كل نهار. واحد النهار من الايام غادي نوض ندير اكفس حاجة ممكن ديرها شي مراة ولا شي انثى على وجه الارض، اكفس حاجة ممكن ديرها شي مغربية حره ولا شي مغربي حر. بنادم كيكون بعقلو مثبت هو هذاك حتى النهار كيضربو الحب، ملي كيضربو الحب كيولي انسان مجنون يقدر يدير اي فضعيس، اي شوهه، اي فضيحة. ايوا ضربني هذاك الجن ديال الغرام وديال الحب اللي مشى ضرب هذيك مسكينه اللي عطاتو فلوس القرعة. واللي ضرب هذيك اللي دات ليه الكتف ديال العيد، واللي ضرب هذيك صاحبة السعيد اللي مشات معاه للمحلبه، واللي ضرب شحال من وحده، واللي ضرب حتى اللي مشات دارت معاه الموعد الغرامي في الضريح. المهم كاع الملكات الجليلات ديال مدلولستان. امشيت فكرت مزيان ويا ريتني ما فكرتش، وهي تبان لي ديك البلاصة كتخوى شوية خاوية، لا من الحديد لا من البشر. ال gendarmes كنطلع لهم مرة مرة ما كيديروا والو، وانا نوض وانا نقول والله حتى ندير ليهم واحد الطرح ديال المسمن، ونحط عسيله وزبيده وشي معلقه صغيرة وبريريد ديال اتاي مشحر، ولا ندير جوج براد، واحد مسوس واحد حلو. علاش؟ شكون اللي قال لي واش فيهم شي واحد فيه السكر؟ بعض المرات كيبان لي واحد فيهم كبير شوية في العمر، الشاف ديالهم واقيلا هذاك يكون فيه السكر. ونفكر وندورها في راسي، ونفكر وندورها في راسي، ونفكر وندورها في راسي، وبقى هذاك هو الشغل الشاغل. الحاجة الوحيدة اللي كدور ليا في الدماغ هي هذاك الشيء كيفاش غادي نطبقو، وكيفاش غادي ندير نخرج الصينية ديال الكاسكروط من دارنا بلا ما يشوفني لا با لا خوتي لا ما لا حتى واحد، لا الجيران، حيت ما غاديش نرضى. وشحال من مرة سمعت هاد القصة ديال الناس كيكونوا ال gendarmes في الطريق والحرارة المفرطة والبلاصه فيها الخلا ولا شي باديه، كيديو لهم الماء البارد ولا شي بريد ديال اتاي ولا شي حاجة في سبيل الله. وانا نقول مع راسي لا، هذيك راه البادية، راه القرية هذيك، ولكن حنا هنا عندنا راه شبه مدينة ماشي كاع صافي. ولكن الشيطان وسوس ليا وغلبني، وانا نقول غنديها لهم ما غاديش يرفضوا، علاه هما ماشي بشر ماشي انسان، اكيد غيبغيو. خصوصا هذاك راس البيضة اللي قطعني ال chantier، هذا كاع درويش وظريف تبارك الله عليه. ايوا غادي نعجبو نوريه طيابي وبحال والو يجي دق دارنا شي نهار، علاش لا؟ راه غير هكا كيبداو القصص ديال الحب. والوحدة الا كانت كتبغي شي واحد ما فيها بس تضحي شوية، ولا تنزل شوية د الكرامة، ولا دير واحد الخطوة، ولا تلوح الصناره، اش فيها كاع. وصلت الوقيته غادي نطبق فيها الخطة اللي كدور في راسي ايام وايام. لالياتي راه مشاو ورجعوا للقرايه كيقراو في la fac ديالتهم باش يشدوا الاجازة، اللي غيشد الماستر اللي غيشد الدكتوراه، كل واحد اش كيدير، وانا جالسة كنشد دبان في دوارنا. صافي مشيت جبت الفينو، جبت ال force، جبت الخميره، جبت داكشي كله من الحانوت، عجنت واحد الطرح ديال المسمن وقرملتو قرملتو قرملتو حتى ولا بحال الدجاج، تهزي وتسمعي التقرقيش، امقرمش من برا ورطب من الداخل، تعضي في المسمنه وتبعك الذوب في فمك. ريحه الزبدة الحقيقية كتعطي من اش من كيلومتر. ودرت واحد البراد ديال اتاي قدو قداش بحال الا جالسة شي مرا، كيهز شي 30 لتر ديال الماء، جوج قوالب ديال السكر ودراع ديال النعناع. يلاه تعمري هذاك البراد. وحطيتو المارين الدار، ضروري ما يمكنش غنطيب انا الكاسكروط ولا نطيب المسمن في الدار وما نحطوش المارين الدار، خصني ندرق على الجريمة. حطيتو ليهم امي تشكر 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 وتقول ما شكرتش، تبارك الله على هذا المسمن اللي درتي. ايوا هذا هو المسمن الشهد، هذا ماشي المسمن. اي هاي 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 هاد الشي رطب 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 وزين ومورق. دوك المسمنات كيشهيو ومجمرين. المسمنه اللي هزها با يدير ليها الزبدة والعسل ويلويها ويعض فيها يقول لها ميلفوي هادي تبارك الله، بحال الا صايبتيه بالورقة ديال البسطيله. وتشوفي مسمن في السما والمسمن في الارض والبراد ديولاتاي والصهد والعسل يتقاطر. صافي خليت انا واحد طريح، حطيته في الكوزينة في واحد الطبيسيل نتوما مالين الخير، وغطيته بواحد الزيف نقي، خليتهم حتى تلهاو كل واحد فين داتو الوقت. خوتي خرجوا وبا كذلك، وامي بقات جالسة في الدار، كلات بزاف في المسمن وهي تكا ما تلاتش قد تنوض مازال، وشربت اتاي. انا ما خليت لها ما دير، سيقت الدار جففت درت كلشي. الا بغيتي امك تميك عليك نوضي ديري الشغل، الا بغيتي امك تبعد منك وتعطيك باتساع وما تنقرش عليك، نوضي سيقي وديري بحال جابت شي femme de ménage وتشوفي وردي عليا الخبار. هكاك اللي درت البارح ليها، انا حكيت ليها الكوزينة وخملتها وجمعت لي تجمع، والغد ليه عاوتاني مسحت الدار وقاديت اللي خصو يتقاد، وغسلت الماعن وطيبت الغدا وطيبت الفطور وطيبت داك المسمن. درت جوج بريريدات وقديت داك الشيء، وحطيت ديك العسيله والمعلقه وحطيت الزبيده مذوبه وغطيت داك الشيء ودرت ها ها وانا نخرج. اجاب الله الدار كانت سفليه سهل تخرجي. صافي لابسه انايا واحد الكسوة ودايره واحد الصنداله تاع الميكا ولايحه عليا واحد الزيف ونضادر كحلين، حيت عينيا غيحشموا ليا انني نشوف جدرميه، وقلت انا ندير نضادر كحلين. وغادي هرش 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 ديك الكسوة كدير داك الصوت والمشيه بالزربه والخلعه، ودوك الكويسات كيقولوا فوق ديك الطبلة اللي هازه كر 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 كيتزاطحوا مع بعضياتهم، وداك البريريد قرب قلب قرب قلب، وريحه النعناع كتدخل ليا مع نيفي وريحه داك المسمن، وتخلط ليا داك الشيء وغاديه الخلعة والفرحه والدهشه والحماس. تحمست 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 ديال بصح. صافي وانا نقطع داك الشانطه ولحقت عند دوك جدرميه وقلت ليه هاك اخويا الشاف، هاك الشاف، الله يدير فيكم البركة، الله يعز المخزن، عاش الملك، الله يخلي لينا البوليس وجدرميه والمخزن والقوات المساعدة اللي هازين بهاد البلاد. وندعي ونقول ما دعيتش. واحد المشا كانت حدا جدرميه ناعسه تحت الظل ديال الطوموبيل ديالهم، حشمت في بلاصتي كتشوف فيا وحله فمها ديك المشيشه وكتشوف فيا وكتشوف فيا، ما عرفتش عجبتها ريحه المسمن ولا واش كتشوف فيا وحشمت بلاصتي، ولا واش كتعيب فيا، ولا واش كتضحك عليا، ولا الله اعلم. هذيك المشا مسكينه كون صابت تهضر كون هضرت ونصحتني. صافي قلت لها هكا الشاف شوية د الكاسكروط قبل عليا. شاف فيا داك الشاف وقال لي شكرا شكرا بزاف الاخت، الله يحفظك الله يعطيك الخير، ولكن لا راه ما يمكنش، حنا راه الدرك الملكي غير ديه، شكرا بحال خديناه. قلت ليه لا واه الشاف ويلي مسمنات مجمرات على مزويناتهم والعسل الحر اللي جاب با والزبده ديال تجوده واتاي بالنعناع، ها انت هاد البراد راه مسوس وهذا راه حلو والله حتى تشدو. قال لي لا لا دي هادشي غير ديه للدار شكرا. هو مازال كيبتسم. قلت لك والله حتى تشدو، كتقول لي ها هو غنحطو لكم هنا فوق الطوموبيل. قال لي لا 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 ومادموزيل ما تقيسيش الطوموبيل. تصدمت ملي قال لي هكاك، وهو يقول لي داك الشاف ديالو، هذاك الشاف ديالهم داك الراجل الكبير ما عندوش الحنان نهائيا. قال لي لا لا دي علينا هذاك الشيء. قلت له غير اتاي يا سيدي غير اتاي، شربوا غير اتاي ريقوا. قال لي يا لالا دي الصينية ديالك الله يرحم لك الوالدين، سيري دي الصينية ديالك، راه الدرك الملكي هذا، بارك الله فيك، راه الدرك الملكي هذا. قال لي شوفي ليه شتي راه تما، شوفي داك الجامع راه وراه كيكونوا شي طلابه، سيري دي ليهم يلا يعاونك سيري. ما رضيتش انا ملي قال لي الشاف ديالهم هكاك، وانا ندير طق وحطيت ديك الصينية وخليتها ليهم تما مغطيه بالزيف ديالها، وانا نغضب وانا نزيد. ومشيت للدار وقلت قرب وسديتها عليا، وكنطلع للسطح حيت الشرجم ما كيبينش، حيت حنا اصلا ساكنين في السفلي ما كيبان لك والو. كنطلع حتى للسطح الطبقة الاولى الثانية عاد للسطح ونطل تما مناش كيبانوا ليا شوية، وكنشوف ديك الصينية ديالتي مازال محطوطة تما، ما تقاست ما تحركت ما تحرك داك الزيف، وقيلا كيسحاب ليهم حاطه ليهم شي حاجة تما. جالسة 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 حتى نصاصات الليل، ما تلاش عطاني خاطري نطل مازال. ملي طليت وما لقيتهاش، ما عرفت فين مشات ديك الصينية. نصاصات الليل مع ديك 10 جبه كراي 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 كراي، اش هادشي؟ قال لي اش هادشي؟ جاب لي المقدم. تصدمت ملي سمعت القضية فيها المقدم. اش هذا؟ ما هذا با كيخاصم وامي كتخاصم وكيغوت، وانا بكثرة الصدمة وليت كلمة نسمعها كلمة ما كنسمعهاش. المهم بطريقة او باخرى ديك الصينية ديال داك الكاسكروط ودوك المسمنات ديالي لي 3 سوايع وانا واقفة عليهم في الكوزينة وجمرتهم مزيان في المقله الوجديه، طلات بهم ليا وتعطاو المقدم، والمقدم جابهم لبا. واش ال gendarmes واش الجيران واش الله اعلم شكون، انا ما تعطاتش ليا الصلاحية نعرف هاد المعلومة. كليت داكشي اللي كلا الطبل نهار العرس، تسلخت مزيان وعاودت ليا امي وعاود ليا با وعاودوا ليا خوتي كوش الواحد شي 6 الكوشات ديال العصا اللي كليت. صافي وتشوهت وما قديتش مازال نحل فيهم عينيا ولا نشوف فيهم ولا ندوز اصلا من هذاك الشارع. عاد استوعبت وعرفت اش درت. كون غير كانت عندي شي صاحبتي نعاود لها داك الشيء اللي درت وتنصحني وتقول لي يا تا. جلسي الارض وتبتي ورزني، راكي غير كتخربقي. بعض المرات الصحابات كينفعوا، الا من نقول دائما كينفعوا. صافي هي هذيك، جمعت الصاك ديالي، شي جمعتو شي نسيتو، الحوايج النص بقى النص بالدهشه، ومشيت شديت طريق الدار البيضاء الكبرى اللي هزه ليا هبالي. ايوا القراية ما درت فيها والو، ولكن ما بغيتش نرجع لدوارنا وانا نتلاها ونخدم هنا وندوز stage لهيه ونخدم شوية هنا، ما خليتش ما درت، حتى ال ménage خدمت فيه. المهم درت راسي في الدار البيضاء وخدمت وصافي واستقريت فيها، وما بقيتش كنجي للبلاد الا نادرا. وهذه هي القصة ديالي، وشكرا لكم بزاف على الاستماع.